الثانية للسياسيين، إلهي بحق محمد وآل محمد، بحوبة كل مظلوم، وبحوبة كل مسكين، وبحوبة كل واحد مات بدون علاج، وبحوبة كل واحد قاعد عنده هلا ماكو مدارس يدرس فيها، وبحوبة كل شارع ما مبلط، وبحوبة هذا الصيف وإحنا بدون كهرباء، عيد الأبشر، عيد المصخم عليكم وعلى عوائلكم بحق محمد وآل محمد. والله لا يوفقكم طبعا الكل بالإجماع بدون استثناء، سني شيعي كردي كلها، كل السياسيين اللي دمروا هذا البلد اللي اشتركوا بالعملية السياسية، الله لا يوفقكم. إن شاء الله شلل وجلطة وتذرن وتيكم أمراض ما موجودة على الكرة الأرضية وماكو علاج بحق محمد وآل محمد، وخاتمتها تفعل.